توكلت على الله إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم إني توكلت على الله إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم أتخاف والله معك أتخاف وأنت في حفظ الله ورعايته تعلم موسى عليه السلام الدرس فما عاد يخاف أبدا لأنه يعلم أنه في حماية الله ومعية الله فلما خرج من مصر مع قومه وفرعون وجنوده من خلفه والبحر من أمامه قال أصحاب موسى إنا لمدركون أصابهم الرعب والخوف ماذا نفعل يا موسى البحر هنا وفرعون هنا لا مناص قال كلا إن معي ربي سيهدين تعلم الدرس تعلم أنه لا ينبغي له أن يخاف ما دام في معية الله ما دام يتضرع ويلجأ إلى الله فلا يجوز له أن يخاف